عمر جمال. كرة ملعوبة في الجانب الايسر، مفيش تسلل. لاعبو الاتحاد وقفوا على اساس انها تسلل، لكن هناك خطورة لفريق الاسماعيلي، والهدف الاول ياتي لمصلحة فريق الاسماعيلي. تابع اللقطة أحمد خيري، هو من تحدث داخل الشباك، هو من رسم البسمة والسعادة كما فعلها في مباراة طلائع الجيش. اليوم أحمد خيري على غير العادة، هو لاعب خط الوسط المدافع، لكن اليوم هو فارس مغوار، تقدم للأمام ويسجل هدف أول لفريق الإسماعيلي. كما نتابع هنا بالتأكيد الملامة ستلقى على دفاع فريق الاتحاد اللي ترك المساحات للاعب عمر جمال الساحر ومارادونا الإسماعيلي من خلال التوغل والانطلاقة. وهذه لقطة الإعادة، كرة ملعوبة داخل منطقة ال6 ياردات، يتواجد هجوم الإسماعيلي. اتلعبت العرضية نموذجية والتأخر مرتين المرة دي لأمير، والهدف جاء. وائل جمعة يسجل الهدف الأول. أنا قلت لكم الأهلي هيسجل بالتأكيد وأهرب بالتأكيد، وبالفعل وائل جمعة. ادي العرضية هنا. بصوا حضراتكم، في دي كان لازم يطلع أمير، اتردد، أحياها من جديد عماد متعب، راحت على قدم وائل جمعة. مش مصدق إنه عملها كده، مش مصدق إنها جون، مش مصدق إنه عملها كده، لكن عماد متعب قلت لكم النهارده بيجتهد بعنف، بيجتهد بشدة. 37 سنة، أكبر لاعب في الملعب، مواليد 3 أغسطس 75، لكن الكرة ملهاش علاقة لا بالسن ولا بالعمر، بالأداء، بالجهد، بالعرق. وائل جمعة فرحان، فك اللوغاريتم. أحمد عيد كل ما بيستلم لازم حد يقرب له. محمد إبراهيم وبينية، وما فيهاش تسلل، وهدف محمد عبد الشافي. لكن برافو محمد إبراهيم، هدف جميل جدا، يا سلام يا سلام. لكن لازم محمد عبد الشافي يروح لمحمد إبراهيم، هو اللي عملها له، وعملها له بينية حلوة. وقف خط ظهر فريق الشرطة على أساس إنها تسلل، لكن ما فيهاش أي حاجة خالص. ودي تقدم لنادي الزمالك بهدف محمد عبد الشافي بيجيب جول في الدقيقة 16. هدف جميل جدا، برافو محمد ابراهيم، لعيب كبير جدا جدا جدا. محمد ابراهيم عنده رؤيه كويسه جدا. بصوا يا جماعه، هنا الراجل بدون اي ضغط عملها حلوه، وبيرقص احمد سعد محمد عبد الشافي وبيحطها هدف عشان يتقدم فريق نادي الزمالك بهدف لنجمه محمد عبد الشافي. وتمريره رائعه من محمد ابراهيم في قلب خط الظهر اللي واقفين هنا، مفيش تمركز صح، لكن يا سلام على البينيه الجميله جدا من محمد ابراهيم. هدف، لسه بقول لكم، هدف هيفرق كتير جدا في المباراه، وهنشوف مباراه كويسه، وهيتخلى بقى نادي الشرطه عن حذره الدفاعي بدل ما كان بيرجع في سطوحي. بينيه حلوه قوي، محمد ماجد، وممكن يسدد، ومش ممكن جول محمد ماجد ويجيب جول التعادل. يا سلام، هدف جميل جدا لمحمد ماجد، لكن هي خبطت في فتح الله وغيرت اتجاهها وتدخل ورا عبد الواحد السيد عشان يجيب محمد ماجد هدف التعادل في الدقيقة 24. محمد ماجد قنش هدف التعادل في الدقيقة 24. ادي عبد الواحد، لكن في العادة طبعا هتبان لنا مرة تانية، لعيب كويس جدا بقول لكم. ادي البينية اللي اتعملت حلوة. بصوا يا جماعة، حط رجليه هنا، لكن بتخبط في رجل محمود فتح الله وتغير اتجاهها وتدخل في قلب المرمى فوق عبد الواحد السيد. ادي فتح الله، محمد ماجد قنش سابها وحط وش رجليه وتخبط في رجل فتح الله وتغير اتجاهها وتسقط في المرمى خلف عبد الواحد السيد عشان يتعادل محمد ماجد قنش 1-1. بقول لكم المباراة هتبقى ممتعة لما جه فيهم جول، بدأ بقى يتخلى عن حذره. 1-1. مشاهدي النهار رياضة، تعادل ايجابي بعد 24 دقيقة. ودي فييرا يعني الراجل حظ طبعا وفيها توفيق كبير جدا. ضربة جزاء خالد قمر، وهدف تاني لمصلحة فريق الشرطة. خالد قمر بيحرز هدف في الدقيقة 43 ليتقدم فريق الشرطة على نادي الزمالك 2 الشرطة وهدف 1 لمصلحة نادي الزمالك. محمد عبد الشافي احرز هدف نادي الزمالك في الدقيقة 16، ومحمد ماجد قنش هدف التعادل في الدقيقة 24. نلعب في الدقيقة 44 بقى، والتقدم لمصلحة الشرطة.
بقول لكم مباراه كويسه جدا، اداء فني كويس جدا وتنفيذ. وادي هجمه مرتده اتعملت حلوه، هجمه كده جوه ال 18 زود فيها محمد ابراهيم، اتضغط عليه من 4 لعيبه ولعب فردي هنا وتطلع ضربه مرمى. مباراه لغايه دلوقتي مباراه كويسه جدا. وادي طبعا الجهاز الفني طبعا الموجود على دكه البدلاء زعلان طبعا جدا من نتيجه اللقاء حتى الان. خالد قمر لعيب كويس، لكن عملها كويس قوي محمد ماجد قنش، لكن نور السيد وهجمه خطر هنا ممكن يتعمل برضو الاوفرلاب، اتعملت حلوه قوي قوي ممكن وهدف تاني، هدف تاني. لسه بقول لكم يفرق كتير جدا جدا مع نادي الزمالك انه يدخل غرفه الملابس وهو متعادل، لكن لو كان 2-1 كان هيبقى في مشكله لنادي الزمالك الشوط الثاني. 2-2 تعادل ايجابي، هدف تاني لمحمد ابراهيم في الدقيقه 47. هدف التعادل محمد ابراهيم في الدقيقه 47، تعادل نادي الزمالك. اوفرلاب جميله جدا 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 ويلمس محمد ابراهيم. احمد عيد حرك عمر جابر المره الثانيه بيعملها حلوه قوي وباصص وشايف وحاطط محمد ابراهيم. هل بقى هنا لمست محمد ابراهيم ولا لمست حد تاني في الفريق، مثلا يكون احمد جعفر، لكن هتبان في الاعاده. هدف تعادل في الدقيقه الثانيه. بيفتح الملعب ناحيه الشمال، احمد عيد هنا لازم يتصرف فيها فردي، عملها عرضيه حلوه، هدف قاتل، هدف جميل جميل جميل. احمد جعفر بيجيب جول في الدقيقه 89. يا سلام، احمد جعفر هدف قاتل، هدف قاتل في الدقيقه 89. اتعملت حلوه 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 من احمد عيد، عملها عرضيه جوه ال 18 عشان يجيب هدف قاتل. هارد لك لكابتن محمد حلمي، هارد لك، بقول له فرقتك عملت مباراه كويسه جدا، لكن هو ده التوفيق وهي دي الكوره، هي دي الكوره. كان ممكن خالد قمر يريح فرقته بدري قوي يجيب جول ثالث، لكن برافو برافو احمد عيد، اتعملت حلوه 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 حلوه. يا سلام على شمال احمد سعد، احمد عيد عملها تشيب كده خفيفه وعملها جوه ال 18. ويا سلام، هداف كبير احمد جعفر، هدف في الدقيقه 89. تقدم 3 نادي الزمالك، هدفين فريق الشرطه. خلاص بنلعب في الدقيقه الاخيره، هنشوف حكم الرابع هيدينا قد ايه وقت محتسب بدل. اسمها اللعيب السنيد، اللعيب السند بتاعه، هو ده هو ده هو ده هو ده الفرصه. يا موسى كبيرو، موسى كبيرو، موسى كبيرو، وعلي فتحي اللي عاملها، علي فتحي اللي عاملها وموسى كبيرو منفذها. اهو علي فتحي اللي عاملها وموسى كبيرو منفذها موسى كبيرو. الهدف الاول، الهدف الاول للمقاولين، موسى كبيرو، موسى كبيرو يسجل الهدف الاول للمقاولين. موسى كبيرو يبقى اللي خرج بس معالي 33. وادي جول، وادي الجول، يا وادي الغلطه، وادي الغلطه. غلطه مين بقى؟ هنشوف غلطه مين، غلطه مين، هنشوف الغلطه بتاعت مين. نشوف بقى هنا العقباوي عمل ايه. شوف الغلطه بقى هنا، شفت العقباوي؟ هنقول الجول. لسه بقول لحضراتكم الجول بيجي في غلطه، الجول بيجي في غلطه. يا سلام، بس لو الجول بيجي في غلطه، الجول ابو بكر يسجل هدف التعادل. روح يا محمد روح. ابو بكر اعمل اللفه وتعمل الموزه ورا، لفت هوبا. مش ممكن كده هنقول ايه ده؟ مش عارفين، بس ده مش ممكن. انا قلت لكم ايه؟ الجول بيجي في غلطه، في غلطه، كله سجده لله سبحانه وتعالى. الجول بيجي في غلطه اهو. شفت الغلطه بقى؟ شفت الغلطه اهو، جاي من اخر الدنيا والغلطه. وادي الغلطه، وادي رمي الركله الركنيه. هنشوف الغلطه. انا اقول حسام اللي كمال عاملها، اكيد هقول حسام اللي عاملها. 23 محمد
سعد مندوب، وادي اماميه لشهاب، اماميه ما فيهاش تسلل ولا ايه؟ ما فيش تسلل. ممكن الاول محمد رزق. يا سلام يا سلام، التمريره عالميه والانطلاقه 100 والهدف يفرح المحلويه وابناء الغربيه، ومحمد رزق عملها وكلمته قالها واحرز الهدف الاول لغزل المحله. شوف التمريره العالميه، شوف الانطلاقه 100 شوف. يا سلام يا سلام يا سلام، الهدف ده هيحل اللقاء جدا، الهدف ده هيحمل اللقاء جدا جدا. شوف ادي التمرير. شوف بقى عشان نديله حقه، اللي عملها شهاب الدين محمد، شهاب عملها لمحمد رزق، محمد رزق الناشئ الصاعد الواعد غمسها من فوق الحارس وتخطى عبد المنصف بمهاره عاليه جدا. شوف ادي التمريره من بدايتها، ادي القصه من اولها. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. شوف بقى عنده حسن توقع. هدف رقم 19 للمحله في انبي، بيسبق نادي انبي، يعني نادي انبي مسجل 18 وغزل المحله 18 قبل هذا اللقاء. 18 وغزل المحله بيكسب انبي عشان يحرر مؤمن زكريا وعبد السلام نجاح شويه. ادي البينيه وادي الانفراد. زكريا يا سلام يا سلام. قلت لحضراتكم هو ده الكلام. ادي مؤمن زكريا هو اللي معاه مفتاح الشفره، هو اللي معاه مفتاح كلمة السر زكريا، كأنه حباية منشطة مشروعة، حباية منشطة مسموح بيها. البينية لزكريا والتسديدة إنبوية. يا سلام يا سلام. شوف اللعبة، شوف استلام من ديفونيه وادي تحرك زكريا. يبقى إذا لما فكر نادي غزل المحلة يخرج اللاعب علي عبد المنعم ويلعب ب4 في الخط الخلفي، حصل ثغرة لما خرج علي عبد